ولاش من خبر؟ تينا اللي غتديني نزور ماما. لا قال ماماك هذا خبر واعر حسان. حق حنا مدابزين ولا؟ وصافي صالح، حنا مصالحين. فويخ تصالحنا فويخ. هيداك واخا. وقول لي شوقتيني. عارف حيت انا كنطير في التشويق، انا المسخوط التشويق. شي انا في الحومه كانوا كيعيطوا لي غير هيتشكوك. شكون هذا هيتشكوك؟ ما غتعرفوش. انا دبرت واحد الخدمة. ايوا هذه خبر زوينة. قول لي اش من خدمة بعدا؟ في واحد قهوة. غنشبر واحد قهوة وواحد مطعم. وهيدا كتعجبني يا صلاح. وشهر وانت جالس من الخدمة. دي عينك شفتك كاع ما بقيتي كتهضر على يماك. ويماك. سي محمد، او سي محمد، وتحرك عندك ليا ناس. ما كتشوفش السيد كيعيط لك؟ انا صاحبي كيعيط لك ليلك. وتحرك، راه انت اللي camarero ماشي انا. والله الا انا هو اللي camarero. واخا السلام عليكم، بخير كلشي مزيان؟ الله يرحم والديك شي براد باتاي يكون معشب. شمن عشب بغيتي فيهم اسيدي؟ معدنوس معدنوس. ها؟ قصبور. شنو؟ عملوا بالعشلوش. كيفاش العشلوش؟ حميطه حميطه. والعشوبه صاحبي اللي كتعمل دائما في اتاي مع الشاي. والخاوه ديالي انا ما عندي والو، انت اللي عارف العشوب اللي كترعى فيهم. اللي كتاكلهم. بغيت نقول زعما اللي كتشربهم. اللي كنرعى فيهم يا دابا انا الغلمه. لا حاشا وكلا. لا لا نبعيها. لا ما قلتش. دابا واش تجيب لنا ديك البراد داتاي ولا والو؟ صافي تقلبتي، ما بقاش خصك العشوب ولا خصك اتاي. زعما كليان. عندك واحد اتاي معشب. انا حبيبي جبت لك قهوة كحلة بصح، دي عينك لك حليه فيها. راه قهوة كحلة الشريف، شنو اللي جديد فيها؟ شنو اللي جديد فيها؟ ما كتشوفش ياك طلبتي قهوة ولا؟ وعلاش؟ ماشي كيكون اللون ديالها قهوي. علاش سماوها قهوة؟ حيت كتكون قهويه. وفين كاين المشكل؟ لا والله ما كاين شي مشكل، دي عينك كحلة ابدا. واخا ماشي مشكل، ما تنساليش panaché ديال الانيس. panaché؟ تا هو كحال. بصحة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اسمح لي نسولك الله يحفظك. امين امين امين، الله يحفظك. حتى انت قول لي. شكون اللي مكلف هنا؟ انا. حقارة ما بيناش عليا ولا؟ لا غير احنا الناس ديال السينما، وبغينا نجيو نصوروا عندكم واحد الفيلم هنا. غتصوروا فيلم ديال هيتشكوك هنايا؟ فيلم مغربي. مغربي ديال هيتشكوك؟ لا هذا فيلم مغربي ومخرجه مغربية. ها شكون اللي غيصور لهيتشكوك؟ المهم اليوم في العشية ان شاء الله غادي تجي المخرجة لهنايا باش تشوف المكان وتتفاهم معكم في الثمن. الثمن؟ غتخلصونا؟ معلوم غادي نخلصوكم، هذا راه فيلم مغربي كبير وعنده ميزانية كبيرة. هو عنده ميزانية كبيرة. خصك تقولي ساعة باش نقولها له. تقولها له؟ قولها لي. لي. اليوم مع 7 العشية السيدة المخرجة غادي تجي تشوفكم وتلاقاكم. ان شاء الله ان شاء الله. مرحبا. الله يوديك. À tout à l'heure. À tout à l'heure. سلم على المخرجة. مرحبا مبلغ. قل لها الا بغات شي ممثل انا موجود. Action. Coupé. الله. والله الا ظريف الى الناس السينما بالله. كيف عامل محقر كاع محروقة. خالتي واش شفتي ولدك صالح؟ راه شبر واحد القهوة وال restaurant تبارك الله. ايوا شنو يسحاب لك؟ المراة عندهم زهاره. ايا ها حتى الدعاوي ديالك. شوفي راكي معروضة ان شاء الله عندي المحل دراجلي. وشنو غنكذب عليك؟ ويلا خالتي ديك الساعة انا نعيط لك ونقول لك امتى. يلا بسلامه. السلام عليكم. عليكم السلام. كنقدم لك المسؤول على هذه القهوه، معك السيدة المحترمه، المخرجة ديالنا. باينة باينه، تبارك الله، تبارك الله وحجاب الله، تبارك الله. المحل عندكم بالضبط بحال اللي مكتوب في السيناريو. عارف، كيقولوا لنا انا كيقيلوا يضربوا السيلفي هنايا. غادي نعطيك 2 المليون وما تناقش معايا في الثمن، الله يخليك. 2 المليون؟ 2 المليون؟ بارك عليك. واخا واخا. شوف، سمحوا لي واحد شوية ديال الدقائق. patron، patron، جبت واحد الهمزة واعره. كيفاش همزه عاود؟ جبت لك واحد الفيلم غيتصور هنايا ديال هيتشكوك، غيتصوروه هنايا كامل، وعاد هما اللي غادي يخلصونا ماشي حنايا. وهذه هي الهمزه. شحال غادي يخلصوا؟ غادي يعطيو شي 1000 درهم. المهم عندي انا هو الدعاية ديال المحل. وديك ال1000 درهم ديها انت. دخلت عليك بالله. دابا نمشي نشوفهم، نعطيهم شي حاجة يشربوها. قول لهم على حسابي. على حسابي. وعلى حسابي. ها هي صافي، على حسابي. سيرنا، صافي، المحل ديالكم كامل، خذ راحتكم، شربوا شي حاجه، الحق هاد المرة على حسابي. جيب لي café au lait. بوبريه ومفيخ هادشي. شنو هو اللي من فوقاش؟ قلتي لي café au lait، واش هذا شي مرض جديد ولا شنو؟ Non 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 non، قلت لك جيب لي القهوة بالحليب. قهوه، قلتيها لي، والله الا قلتيها لي. وانا جيب لي واحد jus d'orange، الله يخليك. اي jus d'orange ديالاش؟ كيفاش ديالاش؟ زعما jus d'orange ديال l'avocat، jus d'orange ديال ال banane، jus d'orange ديال التفاح، ديالاش؟ لا، جيب لي عصير البرتقال. انا مرة مقلوب، عصير البرتقال. عصير البرتقال. ودابا مشكلة هادي، غدا عندنا التصوير ديال المشهد رقم 23، وانت حتى دابا عاد كتقول لي باللي السيد اللي تفاهمتي معاه على بيت النعاس ما كيجاوبكش. شو غادي نعملوا دابا؟ ما تقلقيش يا مدام، ما تقلقيش، انا غادي نتصرف، انا غادي ندبر على بيت النعاس، كوني هانيه. سمحوا لي، قلت خصكم بيت النعاس ولا غير الفراش ديال بيت النعاس؟ خاصنا الفراش والماريو والكومودات وكاع داكشي اللي كيكون في بيت النعاس، نحتاجوه التصوير. لا يا ودي، انا هنا وتحيروا في بيت النعاس، مزيان تبارك الله. انا ملعوق في بيت النعاس، انا كنطير في بيت النعاس، شي انا كنقيل ناعس، ما كاين غير الشخير. وهاد بيت النعاس هذا مضخم، شراه لنا بابا هاد لطيفة ب2 مليون. شكون هاد لطيفه؟ ما غتعرفهاش. غادي نكري من عندك نهار واحد ب5000 درهم. آه. بركه، تبارك الله. تبارك الله، بركة على التصيلة بابا. C'est bon، لذيذ. عييت ياك راجلي العزيز؟ ايوا شنو يسحب لك يا لطيفه؟ غير اجي وخدم patron. اي والله يسهل علينا. سهل علينا، دخلت راسها غير بالعرف وباص. نسيت ما قلت لك شي. راه جاو عندنا اليوم القهوة الناس ديال السينما. بصح صراحة ديري السينما؟ عندك هبيله ولا؟ راه غيجيو يصوروا في المحل واحد الفيلم ديال السينما ويعطيوني 2 المليون. بصح صلاح؟ اه، وعاد لصقت لهم بيت النعاس، كانوا غيحتاجوا في التصوير وكريتو لهم ب5000 درهم. يلا نوض دابا، شوية غادي يجيو موراه. ويلي يا صلاح، وحنا فين نعسو؟ ضروري اين ناعسين؟ شنو قضينا؟ شتي ساعة تبارك الله، ليلة وحده ما دات ما جابت. راه كنقول لك انا هادي 2.5 مليون. يلا نوض نوض دغيا، نوض خوي اللي غتخوي باش يجيو يجبروه واجد. يلا. هلا سيدي امر. شي سندويتش كفته. ها؟ شي سندويتش كفته. اه، سندويتش كفته موجود. اجي اخي. اه. تيجي بوحديتو؟ كيفاش كيجيب بوحديتو؟ راه انا اللي كنجيب لك الساندويتش حتى انا قال لك يجيب بوحديتو. صلاح. نعم. استغفر الله. لطيفه، الوليده، اش كتعملوا هنايا؟ ايوا اش كنعملوا هنايا؟ ملي تزوجتي بالي وانت لا نصوب لا ادب. الوالده، اسمح لي، على السلامة ديالك، على السلامه. ايوا شفتي المحل ديالنا؟ تبارك الله شحال غزال. لطيفه، غير بشويه، ما تغوتش. علاش؟ Patron كيسمع. شنو هو؟ بغيت تقول لك client كيسمع، client كيسمع. اش واش الوليده، اش فهمت اش بس بس. مرحبا مرحبا لطيفه، على السلامه. ها ماشي واحد الدقيقه. قلت لي بانيني، ياك؟ لا، سندويتش كفته ويكون قوي كيتو. اكمل. بصحة الوليدة، بصحة. الله يعطيك الصحة، تهلا فيا صلاح ديالي، دائما كنقول لك عندك المراة غزالة. شنو كتقول لي الوالدة؟ بصح كتقول لي دائما. كنعرفها مسكينة. اجي، اش خبر بيت النعاس ديالنا بعدا؟ شنو بيت النعاس؟ فكرتيني، هذه 3 ايام باقي ما عيطوش. خليهم، هم طالع اليوم النهوره. 5000 زائد 5000 هي 1.5 مليون. واقيلا باقي مشغولين تما عليا، باقي ما جاوش هنايا. صلاح. نعم. تنشوف client ليه سيتي راسك ولا؟ آه واخا. صلاح، شكون هذا اللي كيغوت عليك؟ هذا هو ديك هذا patron. ماشي قلتي انت اللي شابر القهوه؟ انا اللي شابر القهوه، ما كتشوفش وصلنا الشبره. صحة الوالده. ميمتي على الراجل غادي يخرج عليا، يا ميمتي يا ميمتي. ميمتي يوم ما يصبر لي ولا بغى يعمل عقل. يا ميمتي الحبيبه، يا ميمتي. ربي حبيبي، يا ربي. صافي يا لطيفه، يمشي بيت نعاس بابا كيجيب لنا بيت نعاس اخر. وزايده بالزريعه. نبقى شارب شي حاجه. الحق شوف، ما تاكلش وحده بوحده، كلهم بالعرم ابابا اللي دا بالروح. دابا عاجبك هاد الحالة اللي حنا فيها؟ انا بقاو فيا غير رويقه، يلا بدلناهم. ياك؟ الصراحة انا كنت متاكد منه، بالحق كان داخل الشك فيهم. صافي دابا عرفتهم، هذوك النصابه. قالوا الناس السينما هما ما كاين لا اكسيون لا coupez. علاه كاين شي فيلم مغربي ديال هيتشكوك؟ هذه ما تطيحش عليا حتى انا. ايوا على الله دير العقل. الصراحة بيني وبينك، كيقولوا جلس على الدص صحيات بصح. شنو هو؟ والو.